غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. اللهم ارحم شهداءنا الابرار، اللهم اجعلهم في اعلى عليين مع الصديقين والشهداء، اللهم ارحمهم، اللهم انصر البلاد، اللهم احفظ البلاد شعبا ومسؤولين، اللهم اجعلنا من الذين يتبعون القول ويتبعون احسنه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.